السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. كنعتذر على الغياب بسبب ظروف. هنا انا في مراكش، بالضبط في مدينة الشويطر. كيف ما وعدتكم غادي ندير لكم فيديو قريب نشرح لكم جميع التفاصيل، لا على المواصلات ولا على ال notaire شحال خدا مني ولا على كيفاش السكنة هنا في الشويطر. غنعطيكم جميع المعلومات ان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله، اولا غادي ندير لكم live باش نشرح لكم بالتفصيل. هنا طبعا جيت لمراكش، ضروري ناكل طنجيه، ما يمكنش. طبعا غادي ناكل طنجيه، فاحسن مكان ممكن ناخذ هو فركوس. خدينا الطنجيه وبصحه والراحة ليا وليكم كاملين، والحمد لله. ما خابش الظن ديالي، فعلا كانت الطنجيه في المستوى. خدينا الطنجيه ديال البقري، الطنجيه كدير الكيلو ب 200 درهم، ولكن صراحة المذاق يستحق، زعما طنجيه على حقها وطريقها. شفتوا هاد القعيدات كاينين هنا زوينين، يعني يمكن لك بلدي رومي، الجلسات اللي بغيتي كاينين، كاين لتحت كاين الفوق. اللي عجبني بزاف هو انه كاين ال clim، كاينه ال clim. صافي هنايا تغدينا كيف قلت لكم. السعر صراحة مناسب بالنسبة الاكلة كيفاش كانت طيبة صراحة، والخدمة نقية وال service مزيان، وكلهم بشوشين وخدومين.